انصر إخواننا في فلسطين اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي الشام وفي كل مكان اللهم انصر إخواننا في فلسطين يا الله يا الله يا الله يا الله يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم أهلك الظالمين بالظالمين اللهم أهلك الظالمين بالظالمين اللهم أهلك اليهود والنصارى اللهم أهلك اليهود باليهود أهلك اليهود باليهود الذين يقتلون صبياننا ونساءنا وإخواننا اللهم أهلك الكفار بالكفار اللهم انصرنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر إخواننا كنصر يوم البدر اللهم انصر إخواننا في فلسطين كنصر يوم البدر بالملائكة اللهم انصرهم بالملائكة اللهم انصرهم بالملائكة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم اليهود فانصرنا على القوم اليهود فانصرنا على قوم النصارى وانصرنا على قوم الهندوس برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اكفنيهم بما شئت اللهم اكفنيهم بما شئت وكيف شئت اللهم اكفنيهم بما شئت وكيف شئت اللهم إنا نجعلك في نورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم أنت عضدنا وأنت نصيرنا اللهم أنت عضدنا وأنت نصيرنا وبك نصول وبك نقاتل نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام اللهم أذل الشرك والمشركين اللهم أذل الشرك والمشركين اللهم أهلك الكفار بالكفار اللهم انصر الإسلام والمسلمين في فلسطين وانصر إخواننا
اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي الشام وفي كشمير وفي كل مكان اللهم اعز الإسلام والمسلمين وصلى الله على النبي. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. فتنة المسيح الدجال. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر.